بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم ان شاء الله غنتكلموا على لي بوردور وكيفاش ندير دي بوردور على لي زيليمون ديالي. فغنتعلموا اليوم عدة امور، كيفاش ندير دي بوردور سامبل، وكيفاش اذا بغيت نغير الخط ديال لا بوردور ديالي، مثلا بغيتو يكون دي بوانتيي، بغيتو يكون سو فورم دو تيغي، بغيتو يكون دوبل، بغيتو يكون فيه دي زيفي 3 دي، وكيفاش ندير اون بوردور اغوندي يعني يكون الحواف ديالها مقوسين فيهم واحد الانحناء، وكيفاش اذا بغيت ندير لا بوردور غير الفوق والتحت مثلا ما بغيتش ندير في جميع الجهات، كيفاش نختار جهه وحده هي اللي بغيت ندير لها لا بوردور. دونك كاع هاد الامور غنتعلموها اليوم باذن الله. نبداو بسم الله. هنا عندي جوج ديال لي باراغراف، و في السي اس اس يلا غيرت لا طاي ديالهم، رجعتها 40 بيكسل باش يبانوا كبارين. ها هما هو الريزلtat. Voici le paragraphe 1. Je vais lui donner une bordure et changer son apparence en utilisant la première méthode. Voici le paragraphe 2. Je vais lui donner une bordure et changer son apparence en utilisant la deuxième méthode. إذا كاينين جوج طرق باش ندير اون بوردور على واحد ليليمون. نبداو بالطريقة الأولى وغنطبقو على البروميي باراغراف. إذا إلا بغيت نطبق واحد المسألة على باراغراف وماشي على الآخر، خصني أول حاجة نستعمل اي دي هنا. إذا غندير اي دي ونعطيه بارا 1، ونجي هنا اي دي ونعطيه هنا بارا 2، ونجي دابا هنا ونسيبلي بارا 1. دونك غندير بارا 1 دياز لأن اي دي حل سد اونطري، وندير لا ميم شوز كونترول سي كونترول في هنا بارا 2. الوغ هاد بي هادي غطبق عليهم بجوج، وهنا اللي خاصين ببارا 1 غيطبقوا هنا، واللي خاصين باراغراف 2 غيطبقوا هنا. دونك نبداو باراغراف 1. باش نديرو اون بوردور كنستعمل لا بروبريتي بوردر، كندير دو بوين وهنا كنعطيها 3 فالور. لا فالور الاولى هي السمك ديال لا بوردور ديالي، غنعطي مثلا 2 بيكسل، ندير اسباس. لا فالور الثانيه هي لو ستيل ديال الخط، ومبدئيا غنعطيه سوليد، من بعد غنشرحو لي فالور الاخرين. الثالثه لا كولور، غنديرها في الاول مثلا جرين، نديرها خضراء. بوين فيرغول كونترول اس، نرجع لاباج ديالي اكتواليزي، فكتلاحظوا ها هو دار ليا اون بوردور خضراء والسمك ديالها 2 بيكسل، و لو ستيل ديالها انها سوليد. سوليد يعني خط مستمر. فغنجي هنايا ونغلظها مثلا واحد شويه، ندير 5 بيكسل اكتواليزي، فكتلاحظوا هي لا بوردور غلظت. ما بغيتوش يبقى جرين، نجي ندير هنا مثلا اون فالور اكزاديسيمال، وغندير دياز 1 2 3 4 5 6 باغ اكزومبل، نشوفو كي غيكون. اونجستري، نجي لاباج اكتواليزي، كتلاحظوا ها هو بدل لي لا كولور ديالو، خدا هاد الزرق الغامق واحد شويه. و لي فالور اللي غنعطيه هنا دابا نجي ليهم من بعد، ما عندكمش في هاد لا ميثود، عندكم حتى لا ميثود الثانيه ان شاء الله. دابا نجيو لا ميثود الثانيه، هذه الطريقه الاولى حنا ساليناها في الباراغراف. نجيو للطريقه الثانيه. الوغ هنا كتستعمل 3 ديال لي بروبريتي وكتعطي لكل واحد اون فالور من هاد لي 3 فالور. اذا لا بروبريتي الاولى هي بوردر، كندير تيغي وكندير ويدج يعني السمك ديال لا بوردور، وندير 2 بوين وغندير مثلا 5 بيكسل. وافيك غندير لي ميم فالور اللي كانوا فوق باش يبان لكم بان لو ريزولتا هنا بحال لو ريزولتا هنا. لا بروبريتي الثانيه هي بوردر ستايل، غندير بوردر ستايل ندير 2 بوين سوليد 1. La troisième propriété border color 2 points، وندير دياز 1 2 3 4 5 6 بوين فيرغول، ونجي دابا ناكتواليزي وخص يعطيني لو ميم ريزولتا. اكتواليزي فكتلاحظوا لو ميم ريزولتا. اذا في الطريقه الاولى هاد لي 3 فالور كنحطهم هنايا بالترتيب، الاول هو السمك، الثاني هو النوع ديال الخط، والثالث هو اللون ديال الخط. الطريقه الثانيه كنسبيسيفي كل بروبريتي بوحدها ونعطيها لا فالور ديالها. مزيان، واحد المساله اذا استعملتي الطريقه الاولى فهاد لو شون هذا اوبليغاتوار. الوغ الا حيدت مثلا 5 بيكسل هنا ودرت كونترول اس وجيتو اكتواليزيت، فكتلاحظوا باقي عندي لا بوردور، ولكن صغر ليا السمك. علاش؟ لان رجع ليا السمك باغ ديفو، مادام ما عاطيهش القيمه ديال السمك فدار القيمه باغ ديفو، هذه هي القيمه باغ ديفو. الا حيدت لا كولور غيرجعوا كحل، غيرجع لا كولور كحله اللي هي لا كولور باغ ديفو. ولكن الا حيدت هاد السوليد هادي فكيحيد لي لا بوردور كامله، ما مقبولاش هادي، لاحظتوا كيحيد لا بوردور. اذا هاد لي دو شون هادو الا ما درتيهمش كيدير لي فالور باغ ديفو، ولكن لو شون الوسطاني ديال لو ستيل
اجباري انك خصك ديرو مزيان. ايوا دابا نجيو لي فالور اللي يمكن تاخد هاد بوردر ستايل. انا بوردر ستايل يمكن تاخد 8 ديال لي فالور. لا فالور الاولى ها هي سوليد هنا، وسوليد قلنا هي خط مستمر. لا فالور الثانيه هي دوتد، ولا فالور الثالثه هي داشد. غنبقى ندير بجوج بجوج. كونترول اس اكtualiser. الوغ هذه هي داشد وهذه هي دوتد. داشد يعني دي تيغي ودوتد يعني دي بوانتيي. لا فالور الرابعه اللي تقد تاخد هو دبل. كونترول اس اكtualiser فكيدوبل لك الخط. اذا حنا تعلمنا 4 ديال لي فالور: دبل الخط مدوبل، دوتد مقطع، داشد دي تيغي، وسوليد خط مستمر. وكاينين 4 اخرين كيديروا دي زيفي 3 دي فغندوزو عليهم حتى هما جوج بجوج. كاين جروف وكاين ريدج. كونترول اس فكيديروا لنا دي زيفي 3 دي. لو بقات تلعب بهم تيبان لك لي زيفي اللي كيديروا. ولي دو زوطخ فالور الاخرين انسيت و اوتسيت. اكtualiser ها هو ليفي ديالهم. حاولوا تجربوهم دوطخ كولور تيبان لكم ليفي. ما نشرحش اون ديتاي شنو معنى اوتسيت و انسيت. المهم هاد لي 4 فالور الاخرين كيعطيونا دي زيفي 3 دي. المساله الاخرى اللي غنتكلموا عليها هي انك يمكن لك تختار لا بوردور غير في الجهات اللي بغيتي انت. فاذا بغيت مثلا لا بوردور تكون هي لتحت، بغيت لا بوردور هنا تكون غير لتحت، فغنجي هنايا بلاصه بوردر غندير بوردر بوتم. كونترول اس نجي هنا اكtualiser فكتلاحظوا حيد لي بوردور من الجهات الاخرى ودار لي غير لتحت بوتم. الا بغيت الفوق غندير توب، ها هي الفوق. الا بغيتها اغوش غندير ليفت. الا بغيتها ادغوات بامكاني مثلا نكوبي هادي كونترول سي. الا بغيتها بجوج ديال الجهات فغندير الاولى ليفت وغندير الثانيه رايت، فغيدير ليا لي بوردور غير في اليمين وفي اليسار. لاحظتوا هاي في اليمين هيا في اليسار. ايوا واذا بغيت ندير لا ميم شوز ولكن في هاد لا ميثود هادي فكندير لي ميم فالور اللي ليفت رايت توب بوتم، ولكن كنديرهم هنا او ميليو، ما كنديرش حتى لافان، كنديرهم في الوسط هنايا. فكنجي مثلا للستيل هنا وكندير هنا بوتم. كونترول اس اكtualiser كتلاحظوا هو داو ليا هنايا لا ميم شوز. بغيتي دير هنا توب، بغيتي دير ليفت، بغيتي دير رايت. غير عقلوا ان هنا كدا في لافان ولكن هنا كدا في الوسط. دابا نرجعوا للبوردر ويت هادي، فكتلاحظوا هنا انني عطيتها 5 بيكسل، يعني عطيتها اون فالور فيكس. بامكاني نستعمل الاو ام كما كنا درنا في فونت سايز فاش هضرنا على لا طاي ديال لا بوليس. بامكانك حتى هنا دير دوك لي ميزور اللي كنا درنا تما. قلنا الا بغيتي اون فالور فيكس فكدير بالبيكسل، الا بغيتي اون فالور ريلاتيف فكدير بالاو ام. الوغ ثاني يمكن لك دير بالاو ام سي لا ميم شوز. كما انك يمكن لك هنايا تعطي واحد 3 فالور بري ديفيني. ثين وهي رقيق، فكيدير لك خط رقيق. لاحظتوا هو رقيق لي هذا الخط. الثانيه ميديوم يعني خط متوسط. ثالث ثيك يعني خط غليظ. كونترول اس غليظ مشى. اذا كاين هاد لي 3 فالور بري ديفيني. لما بغيتيش تعطي انت اون فالور فيكس بالبيكسل ولا بالاو ام. مزيان. دابا ندوزو لاخر مساله وهي كيفاش ترجع الحواف مقوسه. كتلاحظوا هنايا نحيد هاد رايت وليفت هادو نرجع لي بوردر كاملين. كونترول اس كتلاحظوا هنايا الحواف هنا ماشي مقوسه، الحواف كتكون زوايا قائمه. الا بغيت ندير واحد الانحناء كنديرها. كاينه واحد لا بروبريتي سميتها بوردر راديوس. بوردر راديوس دو بوين وكتعطيها واحد القيمه كتمثل شحال بغيتي الانحناء يكون. غندير مثلا في البدايه 5 بيكسل بوين فيرغول. الوغ نقص هنايا من السمك نرجع مثلا 2 باش يبان لي داك الانحناء. الا كان السمك غليظ داك الانحناء ما كيبانش. اذا كونترول اس تجي لاباج كتلاحظوا ها هو واحد الانحناء هنا وهنا وهنا. دار لي انحناء في الجوانب الاربعه ديال لا بوردور ديالي. واذا ما بغيتش الانحناء يكون في الجوانب الاربعه شنو ندير بحال داكشي اللي درت قبيله بوتم ليفت اكسيتيرا. فكنجي هنايا بوردر راديوس وقبل منها كنقول ليه في اين جهه بغيت. الا بغيت في هذه الجهه فين جات الفوق ولا اليسار فكندير ليه توب ليفت. اذا غنجي هنايا ندير ليه توب تيغي ليفت تيغي كونترول اس. اذا انا كنقول لها سيدي بغيت الانحناء يكون غير هنا فلا اكtualiser كتلاحظوا رجع لي هادو زوايا قائمه. بقى الانحناء في الجهه
اللي بغيت. ايوا ولا بغيت نحينا في جهه اخرى كنكوبي هاد لا لين كونترول سي، نجي هنا كونترول في، مثلا بغيتو حتى الفوق ولكن على اليمين فغندير هنا رايت، كونترول اس، نجي هنا اكتواليزي، ها هو نحينا في هاد الجهه وفي هاد الجهه. بغيتيه في هاد الجهه وفي هاد الجهه هادي غتخليها، وهادي هنا غتجي دير بوتوم رايت، اذا بلاصه توب غدير هنا بوتوم رايت، كونترول اس اكتواليزي، ها هو نحينا هنا وهنا. وهكا نكونوا سالينا الشرح ديال لي بوردور، واللي خصكم تنتبهوا لي ان لي بوردور كيداو ماشي على لو تكست، يمكن لك دير لي بوردور على بليزيور شو، على زيماج، على ان طابلو، ماشي خاصين بلو تكست. لي بوردور يعني اون جينيرال اي حاجه بغيتي دير ليها اون بوردور كتستعمل هاد لي بروبريتير. ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.